فوق شوية من فوق شوية وغطي ابو كاملين وغاب شوية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكل المغاربة والمغربيات أينما كنتم عبر بقاع العالم. إخواني أخواتي، نتمنى أنكم تكونوا بصحة جيدة. في حلقة اليوم غنتكلموا على الحقوق اللي داير قربالة وباغي يتشهر وجاتو الغيره ميمتو هو علاش المديمي ولا مشهور والمركز ديالو رجع معروف ومحبوب والمغاربه غيوضعوا فيه الثقه العمياء، واللي احتاج شي حاجه غيلتجئ للمركز الوطني لحقوق الانسان بالمغرب اللي الرئيس ديالو هو سيدي محمد المديمي. وهذا السيد الحقوقي ناعس مسكين على عين كفاتو، ومهمته هو الناس تشهروا وشهروا مراكزهم وانا ناعس على ودنيا. ناض قال ارى نوض نشد في هذا الحساب تا انا ونقرب لها ونرفع الشكايات من على اليمين واليسار على اليوتيوبرز اللي كيتكلموا على الملف اللي اصبح قضيه راي عام وبغى يغبرهم. الساعه ما غتقضي والو، حيت حنا الحمد لله كنرددوا الله الوطن الملك وكنتكلموا على الحق ولا للظلم، وهذه بلادنا وهذا مغربنا ومن حقنا نتكلموا عليه، واللي قال العكس يجيب لنا دليل اننا لسنا من هذا البلد لكي يكون مرفوض رفض نهائي الابداء براينا في ملفات الراي العام بالمغرب. والا بغيتوا تردونا ماشي مغاربه هذه حاجه اخرى، هذه حاجه اخرى. انا حاجه وحده اخوتي اللي ما تفهمتش ليا هي هاد الحقوقي اللي ناض من النعاس وجا كيهاجم الزميل ديالو وجا من الضفه الاخرى اي الضفه الثانيه وتيرفع شكايات على الناس اللي كيحبوه وكيجيو عليه. هاد السيد طبق ديك القضيه ديال صاحبك في الحرفه عدوك، صاحبك في الحرفه عدوك. هاد القضيه اللي طبقها هاد السيد هذا، ما خممتيش يا الشريف انك تقدر تخسر حتى الناس اللي كيبغيوك وكيعرفوك في المركز ديالك انك جيتي ضد الحق ومشيتي في طريق الظلم، فعوض ما توقف مع زميلك في حقوق الانسان جيتي تهاجمه وتزيد تغرق اليوتيوبرز اللي كينصفوه وكيحببوا فيه الشعب المغربي. حرام هادشي، فعلا هادشي حرام. فين كنت يا سيدي فاش كان الحساب كيشوه مريم سعيد وخرج ليها على حياتها ونزل فيديوهات عليها وصور وفرتك ليها الشمل ليله قبل الزفاف وسمح فيها الراجل وهي عارضه على الناس وفرحانه براسها؟ تجاتها الصدمه الكبرى، الطامه الكبرى. واش تبغيها لبنتك ولا لاختك يوقع عليها بحال هكا؟ فين كنتي نهار تشوهات هرم الطرب المغربي لطيفه رأفات وحطوا ليها صورتها في المسبح بصدرها باين وكيشوها باش يطيحوا من قيمتها؟ ولا ديك الساعه ما كنتيش حقوقي وكنتي ناعس وخامر؟ يمكن ما كانش عندك حتى الهاتف النقال اللي نقل ليك هاد الكوارث اللي الحساب كان فيه ازيد من 12 مليون متابع. فين كنت يا الشريف السي الحقوقي المناضل صاحب الضمير الحي فاش تشوهات سلمى رشيد وجبدوا ليها راجلها اللي ما بغاتوش يبان في السوشيال ميديا؟ فهذه خصوصيات، هذه خصوصيات الناس لازم نحترموها. فهاد الناس هادو هاد العصابه ما عندهمش خصوصيات الغير، كيدخلوا في الشاده والفاده ديال الناس، كيبغيو يعرفوا اي حاجه المخبي والمستور. فين كنتي باش تشوهوا اخوان بالمير رجاء وعمر وتيسكات اللي تحسدات على جمالها الرباني؟ فين كنت يا الشريف منين عزيزه جلال تحطوا صور او فيديو هي كتشطح في عرس خليجي وهي معتزله فن الغناء؟ فين هما الخصوصيات؟ فين احترام خصوصيات الغير السي الحقوقي؟ قبل ما تكون حقوقي خاصك تكون انسان، خاصك تكون انسان وتحط راسك في بلاصه هاد الناس اللي حتى شي واحد ما عنده الحق يحاسب الاخر. ربي اللي كيحاسبنا، ربي اللي كيحاسب، ماشي دير حساب وتبقى تحاسب في الناس هذا اش كيدير وهاش كيدير وتفضح اعراض الناس. هادشي حرام ما كيبغيه لا ربي ولا عبدو، ولازم تعيد النظر في هادشي اللي كدير فيه السي الحقوقي.
لانه ما غتبغيش لختك ولا لامك ولا لبنتك، حيت ربي حرم الظلم على نفسه. هاد السلطانه اللي انت ودرتي بها شكايه انها كتبيع مؤخرات للبنات للخليج بمبالغ طائله، فين شفتيها الشريف؟ واش جات تشكات شي وحده؟ واش تشكات شي وحده اللي باعوا ليها مؤخرتها وجينا ضدها وما نصفناهاش؟ واش جات شي مظلومه تباعت ليها مؤخرتها من طرف هاد السلطانه هادي وجات وشكات وبكات ودمعات وقالت انا ضحيه سلطانه وما نصفناهاش وما تكلمناش عليها؟ حنا راه ما عندنا يد حتى مع شي ضحيه ولا مع شي حد اللي كتقولوا علينا كنشتغلوا لاجندات معنيه. والله ينعل الشيطان سميتك، حنا مع المظلوم، نحن مع المظلوم. ومن غدا السلطانه تغلط غنطلعوا نعطيوها للراس. حنا راه ما كنظلموا حد، فقط كنتكلموا على الحق الشريف. فين كنتي منين كانوا تابعين السلطانه وباغيين يخسروا ليها وجهها؟ ولا ديك الساعه ما كنتيش حقوقي؟ وفين كنتي منين كان الحساب مفتوح؟ هذا هو السؤال المطروح. فين كنتي فاش كان الحساب مفتوح؟ ديك الساعه ما ضركش خاطرك وما شفتيش المهزله القائمه وما شفتيش الناس كيتشوهوا؟ انت فقط حقوقي كتدافع على حقوق الانسان. فديك الناس اللي كانوا كيتشوهوا في داك الحساب مشؤوم، واش ماشي ناس هادوك؟ واش ما عندهمش الحق في حقوق الانسان؟ داك الحساب فاش كان مفتوح وكيشوه في بلادك واحد تلو الاخر، ولا ماشي هادوك ماشي انسان وعندهم حقوق اللي تنوض وتدافع عليهم وترفع شكايات على الحساب المشؤوم؟ هادشي اخوتي فعلا ولا كيحير وكيجيب شكوك كثيره فعلا. والمشكل انه كيقول ان اليوتيوبرز تعداو على المغنيه. السيد ما عرفش حتى يخبي انه مدافع للمغنيه، وكيقول لك هاد اليوتيوبرز خاصهم يتعاقبوا حيت كينزلوا صور المدير العام للامن الوطني ونحطوها سيدي لاننا كنتشرفوا به وكنتعناو به وكنفتخروا به ونحطها حتى في داري، وليا الشرف انني نحطها في داري. واش غتجي تقول لي حيديها؟ شغلي هذاك، ومن حقي نحط اللي يعجبني. انا افتخر بالمدير العام للامن الوطني لبلادي. وقال لي كننزلوا عناوين غلطه وكنقولبوا المشاهد والراي العام. تعط الله واش جا شي حد شكا عليك؟ واش جا شكا عليك شي واحد اننا قولبنا وضحكنا عليه في المشاهده؟ اللي قولبنا اخوتي ولا حس بينا اننا تفلينا عليه يحكم علينا باش ما بغى، واللي كيسال شي حاجه نعطيوها ليه. حنا هاد اليوتيوب الحمد لله راه ما داخلينه لا على طمع ولا على مشاريع ولا على الطوموبيلات ولا على الصالونات ولا على حتى شي حاجه، ولله الحمد وكل خير في دارو. الحمد لله داخلين لهذا الحساب على كلمه الحق اللي ربي وصانا عليها ونموتوا عليها، والحق الحق حتى الموت.